يلا لعبه بنات. يلا روح العب. يلا روح. يلا اصحاب. يا شباب عجلوا شوي، صارت الساعة 3 ولو. والله خلصنا من العصر. ليه ليه؟ يلا يلا نخلص هال partie بس، العبها لاني حميت ها. يلا ما ضل شيء.